في 30 secondes. قل لي. انا قبل كنت هايج، donc يعرفني الحاج في التلفزة شنو. قلت له حاج، بنتك عجبتني. قال لي ابعد عليها 1000 كيلومتر. قلت له والله. انت نيتك الخطبة والماخذه؟ لا لا، ماخذه، ما نجمش نبوجي معاها. قلت له راهو متوكل على الخير. قال لي موني لا ليك اللي بال majuscule. ومن بعد قال لي اسمع، ايش قال لهم هم اصحابه وكل شيء. قال لهم راهو بلال مش داخل على خاطر منى، يحب ياخذ الدار نتاع كرتاج.